Guys، صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. الفيديو ديال اليوم كما كتشوفوا في العنوان، غنشارك معكم النهار ديالي كيفاش غيدوز. هذا الصباح، مش من الصباح، 11 هادي. فقت حيت جداتي غادا تمشي، صافي غتخليني. ودابا يلاه كي كنوجد الفطور، هانتوما كما كتشوفوا معايا. يلاه يلاه كنعمر اتاي وسخنت الحليب لاياد، كنعطيه الحليب ديال الماعز حيت قالك زعما هو قريب الحليب ديال الام. نخليكم معايا. هكا تقول ملي كتهضري بشوية، جداتي باقا ناعسه، فهمتوا؟ انا بوحدي اللي فايقه، داكشي علاش. واحد شوية برد باش فاش يفيق نعطيه ليه. قلت لكم هذا قالوا لي بلي راه مزيان، قالت لي فرمليه في السبيطار فاش مشيت نكلي الجلبه، قلت لها واش كترضعي؟ قلت لها لا. قالت لي علاش؟ قلت لها المهم، قلت لها الاسباب علاش. المهم تنقولوا لكم شي فيديو وصافي. قالت لي الا لقيتي شي واحد يجيب لك الحليب ديال الماعز بقيت تعطيه لي، راه قريب للحليب ديال الام. صافي وصيفطاتو ليا عكوزتي حيت هي عندها الماعز، وصيفطاتو ليا عكوزتي باش المهم عطاتو ليا ودرتو في راسيونيتو في الميكات ودرتو في الفريغو، حيت ما عنديش دوك، عندي هادو ولكن ما قاضيينش غرض، عرفتو. يلا يلا نور، يلا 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 جيس، يلا تيدو تيدو واحد تيدو واحد تيدو واحد. ساكن كريس وقل جيس وقل خدمة. خرجتو الزنقة بلا حوايج، ماشي بلا حوايج، ولكن زعما ما لبستوش مزيان، ولفناهم حق الله، ولفناهم. يلا تكا ولدي، اوبلا اوبلا مامي، اشنو اشنو اشنو، ولف ليا اليدين، ولف ليا اليدين، ولف ليا اليدين. عباد الله كي غندير معاه؟ هاني هاني حلي زعما الشرجم باش تدخل الشميسه، ساعة كاينه الضبابه. هانا مامي، مشات عليك جده، مشات هاك. قال لك، قالت لي واحد الفرمليه في السبيطار، قالت لي دابا ديك السكات كون غير حيتو هذوك الدراري، قالت لك كما كتغسلوهاش، قالت كتهزوها تكون طايحة وتهزوها وتمسحوها فمكم، زعما راه عقمتوها، زعما راه فمكم. قالت لك راه اللهم تعطيري في زغبه ولا ديريها فمك. ياك كيبغيش كاع يشدها ليا، راه بعض المرات بحال دابا شدها ها هو كاع نتوما ما كيبغيهاش. ايوا صافي دابا اش غندير؟ ما عرفتش واش نمشي نقاد ال papier peint اليوم ولا، حيت زعما اليوم جالس عبد الرحيم، فهمتوا؟ اليوم repos ديالو، يعني هو غيشد ليا الدري، فهمتوا؟ حيت ال papier peint كيعجبني نصايبو راسي، عبد الرحيم ما غاديش يقادو ليا كيف ما بغيت. ايوا صافي داكشي اللي غندير دابا، انا نمشي فطرنا اصلا، غنمشي نجمع الطبيله ونغسل المعينات، نخوي فوق ال potager، تنشوف بعدا واش اليوم ولا ماشي اليوم، نشوف. ايوا صافي يلا خليكم معايا، اللي درتها غنشاركها معكم. مشيت رضعتو دابا، ايوا هو يتقيا وتقيا عليا وعمر حالته وعمر حالتي. دابا غنقلب ليه نجيب ليه حويجات ليه صافي. والله ما عرفتش غندير دابا. عرفتي جداتي خوات عليا الدار، كنحس براسي بحال شي حنش مقطوع عليه الراس بحال هكاك، ما عرفتش شنو غندير. الدار مجموعة، الغدا كاين، حيت déjà بقى ليا الكراطان من البارح ما غاديش نلوحو، خصني ناكلو. وهذا زعما بقى ليا كثير، فهمتوا؟ يعني الغدا كاين، وشنو مازال بقى ليا ال papier peint. ال papier peint باش نقادو خاص اياد يكون ناعس، خاصني نمشي نغسل دوك المواعن دابا، يعني المواعن اللي بقاو ليا، ونشوف بعدا واش عبد الرحيم ياك ما عنده شي غرض اليوم. هاد النهار repos ديالو كيكون كيجمع الاغراض ديالو كاع اللي عنده السيمانة كامله، كيجمعهم حتى نهار ال repos ديالو، عاد كيمشي يقضي الاغراض ديالو، فهمتوا؟ يعني ما عرفتوش غادي قال لي ولدي عنده اغراض. قلت لكم ما عرفتش واش غادي يكون غير في الدار ولا خارج. الا خارج راه ما غاديش نقاد ال papier peint اليوم، الا ما خارجش غنشوف نبداه. المهم جبت ليه هاد التريكو صفرا، كيعجبني ولدي الا لابس الصفر. غنلبس ليه هاد السريويل هذا، وهذه فوقانيه ديالو هذه. وغنشوف ليه دابا الحويجات ديال الداخل. كنت غنلبس ليه البيج والتريكو ديالو، ولكن صافي خليه من بعد. المهم دابا غنشوف ليه التريكوات لداخل. نشوف قلت لكم جداتي بغات تسلم عليه زعما باش بغات تبوسو زعما حيت غادا تمشي. ويلا قلت لكم عرفتو بحال حاس بيها، بحال عرفها غادي تمشي، وبكى واحد البكيه ما عمرو بكاها في حياته، وحق الله بكى بحال ديك البكيه ديال بحال حس بها غتمشي وتخليه، فهمتوا؟ ايوا صافي هي بغات مزكه ما قاستو، مزكه يلاه جاية باش تبوسو هو يفيق تيبكي ديك البكيه. ايوا هزاتو شحال كتبوس فيه كاع ما سخات به، قالت لك ما كرهتش تديه معايا. قلت لها شنو هو، خلي لي يا ولدي. المهم دابا غادي تشوف الحويجات ديال الداخل. خويا عييتينا معاك الصباح، بلاتي نشوف لي الحوايج ديال الداخل. المهم قالت لي يا ماما الا غتبدلي لولدك بقاي تسدي كاع التقابي، سدي الشراجم، الباب، البيبان كاملين، حتى الباب ديال البيت اللي غنبدل ليه فيها خاصني نسدو. هانتوما هو ال outfit ديال ولدي. هانتوما لبست ليه هاد اللعيبة هادي مع هاد السريويل، ولكن هاد السريويل بيني وبينكم جاه باقي كبير، فهمتي؟ يعني نقدر نبدلو ليه حيت باقي جاي هو كبير. صافي البنات هادشي اللي باقي لبست ليه في الاخر، حيتاش هادوك باقيين جاو كبار. صافي دابا غنعسو. دابا غنعسو ديال المومياء، دابا غنعسو. سائرة بترجاكي لا تسكتي، لا تسكتي، قولي لي أي شيء. إياد ها هو حطيته هنا كيلعب، درت ليه هاد اللعيبة عرفتو، ما كنحطهاش ليا بال tapis ديالها، كنحطها ليه غير هي بوحدها، حيت كنهزها فين ما مشيت، كنحطها ليه في ال poussette، كنحطها ليه في ال relax، ولا الا حطيته بحال هكا كنحطها ليه. عرفتو خملت الدار كامل ونسيت هاد الشرشم هذا، نسيت ما مسحتو ما والو، اصلا صبغوه زعما صبغوه ليا، ولكن زعما هاد اللعيبات هادو ما هبطتهم ما غسلتهم ما حتى حاجة. هادو الطعارج، هانتوما تقولوا ما عنديش الطعارج، يلا شي وحده فاكهة جاي عندي نديرو انا وياها الطعريجه. عندي الطعارج هادو ديال عاشوراء ديال داك العام. صافي وانا قلت ليه هبطهم ليا دابا. هاي وحده اخرى الثانية، هاي الثانية هذا غنغسلهم نمسحهم، الطعارج غنحطهم لهيه واقيلا، ونشوف شي ديكورات نحطهم في داك الفوق تما، وهادو غنحطهم في الكوزينة، الديكور ديالهم ديال الكوزينة. شوفوا اليوم ال repos ديال عبد الرحيم، قلت لي ال repos ديالي هو ال repos ديالك، ال repos فاش غنرتاح انا وفاش غادي تكون انت. الطيب هانتوما داير كسيكسو، داكشي باين من ريحته، هو البليله البينة ديال البلاد كيسان يا اختي. وهذا المبرزيط هذا مبرزط الوقت. اشنو دابا نخرجوا، دابا ولا دابا نمشي دابا الطوموبيله ديالك نديك في ال poussette، ديك في البوسيطه تخرج. وايودي يادو نمشيو. نجيبو الحليب. ما الزين مالو؟ هذاك وتكي. مال الزين مكشر باين عليه متأثر، من كان انا زعلته وانا ماني متذكر. يا مامي غير قولي لي ليش فيك. اوبلا. هو ليه؟ وبغا يتهزو اللي بغا، ندير ليه اللعيبة ديالو. غندوق معاكم دابا الكسكس ونقول لكم واش كا ولا ماكا. بسم الله. بسم الله. ديالي بنين عليه، سمعتيه؟ هو بنين ولكن ديالي بنين على ديالك. ها كيف الصحة والراحة. الله يعطيك الصحة، شتك بحال ما رضيتيش. عندكم بنين ولكن ماشي بحال ديالي. نافقك ديري بنين على ديالك. ايوا يا اختي فاق اياد من النعاس ودابا غادي نوضو. قال لك عبد الرحمن مشي يجيب لي الحليب، قلت ليه تسنى نمشيو كاملين من هنا نتحركوا واحد شوية ومن هنا نخرجوا. كنهضروا هو كيشوف فيا وكيمضغ، ما عرفتش كيمضغ هو ما تياكلش. قلت لكم وغادي نمشي دابا غنلبس ليه ونلبس راسي، نلبس حتى انا ونمشيو كاملين نجيبو الحليب من هنا يشم شوية الهواء، الجو زوين. ايوا صافي هذا ما كان، حيت خلات عندنا جدتي القنطاس الصراحة. ويلي وليت بحال الهبيل من الصباح وندخل ونخرج كاع ناس اياب صافي. كون واش غندير دابا؟ غنمشيو ناخذ داكشي اللي خاصنا هذا ونرجعو نقادو papier peint. صافي دابا لبست حوايجي، لبست غير هاد ال survêt هادي و حيت دابا قطعت شعري. عاودت لكم القصة ديال بلاتي، عاودت لكم قصتي مع الشعر، ما عاودتهاش لكم. في العيد اختي قربت شعري، في العيد قربتو تكريضه ديال القلب، قرطو هكا صافي. كتقول لي ماما فكري، كنقول لها شوفي هاد الفكرة الشيطان اللي ما كدور ليا في بالي، خليني ندير ليه خاطرو باش يمشي يعطيني اتساع. صافي وقرطو. ودابا ملي كنبغي نلبس الفوله كيبان شعري بحال ما عنديش الشعر كاع، فهمتوا؟ هادشي هاني راه كنلبس وكنهضر، واش جالسة كنهضروا زاكيه صافي. وانا نقول صافي فاش كنبغي دابا نلبس الفوله كيبان بحال ما عنديش الشعر كاع. دابا غندير الشدة ديال التركيات دوك اللي كيكونوا في البلاد، عرفتوهم؟ ها بلاتي تحكموش عليا دابا، صبروا كيبان لكم هادشي غتخربيق، ولكن راه غيعجبكم في الاخر. هكا ولا ندير ليه هكا بحال الشدة ديال التركيات اللي عايشين في البلاد. بلاتي نقص واحد شوية في الطول جاني طويل. ندير ليه الدنيا بحال هكا بحال هيدا. صبروا، غير صبروا، ما تدفلوش عليا دابا. صبروا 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 صبروا. شتو كي كيجي؟ ولا نقدر نخلي هادي هكا، نخليها هكا، والاخرى نخليها طايحة هكاك اللور. ما غاديش تعجبكم في التليفون، زعما ما غاديش تعجبكم في الفيديو، ولكن الا شفتوها في الواقع تعجبكم. صافي يا اختي، كيعجبني نخرج النويضرات. ها ويلي، هادشي شي وحده عندي في ال commentaire، ها ويلي على الحجاب. ما دايرهش اختي الحجاب، دايرة الزيف، نغطي شعري صافي، حتى هو محال. المهم ستيلو صافي صافي. ورجليا غنلبس غير هادي، ما نلبسش صافي، حيت اصلا ضربتني داك النهار البوطه في رجليا، ماشي البوطه، ديك الكروسه البوطه نجرت ليا رجليا وصافي. يلا يلا، صايبتي لي الحلبة يا عبد الرحيم، صايبتي لي غير شوية، ولا دابا غنجيو؟ يلا نمشي نوجد دابا اياد باش نتحركوا. عبد الرحيم جارولو، كنا جالسين شوية، قال لك اياد غيمشي يجيب الحليب. الجو زوين برا الصراحة، جو واعر. انا حتى كنبدا نصور لكم عاد كنتفكر نمسح الكاميرا. مش بنام، اي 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 اي. حنا كنجريو بيه. حسي بيا يا كان انت اللي صايق اخويا، قالك بحال كنجريو بيه، انت اللي كتصايق اخويا. حسي بيا يا جميل. عرفتي هاد اللعيبة هادي، هاد البونجا، داك النهار زنا من هنا انا وجده، وبانوا لنا شي دريات الحطاوه كينقزوا فوق من هذاك الشيء اللي كيديروا فوق الناموسيات ديال والديهم، دريات صغار وصافي بداو كينقزوا فوق منا. ايوا صافي، جوار. عبد الرحيم راه هو مشى لل pharmacien. اياد ناعس. كيعزيز عليه يغطي وجهه بالمانطه. ناعس. جلسنا في هاد الجريدة هادي كنتسناو. هادي ماشي جريدة، غير الجنب ديال الطريق دايرين فيه ال gazon، دايرين فيه واحد البلاصة كيجلسوا فيها العيالات، صافي ماشي جرده. ايوا والله الا مشات جده وخلات عليا القنط، حق الله ولفتها كنجمع انا وياها في الدار، دابا ما كاين معاه من نجمع. اياد حتى هو كتهزو كتبقى تلعب معاه، دابا مسكين ما لقى اللي يهزو، راني كنت عليا الشغل ولا كنحطو حدايا وما كنهضرش معاه، هو كيبغي ولا في الجماعة مرة كنلوح ليه كليمات صافي، ولكن جده كتبقى هزه على طول النهار من غير الا ناعس. صافي حنا نتحركوا دابا. سير سير، دفع دفع ليه، انت تحكم بهنا، سير سير. قلت لكم صافي حنا يلا غنتحركوا غنرجعوا للدار. ضربنا ليه تصويرات زوينين معاه، حنا معاه زعما. ايوا صافي دابا نمشيو نتحركوا للدار، تنوصل للدار ونكمل معاكم. شو هو ما تصوريش ولكن تيبغي يبان، فهمتوا؟ ايوا هذا ما كان. هاد البلاصة الصراحة زوينة. شوف مشى عبد الرحيم يجيب السخره، قال لك بغا يجرب الفوندون في الشوكولا، هو déjà كيصايبهم في الخدمة، وقلت ليه ما عمرك صايبتيهم لنا خويا، تفضل تقول لنا ال fondant chocolat واعرين وساهلين وتيتيت. قلت ليه هانا مامي هاني، صحاب واش جالس بوحدو. قلت ليه ما عمرك درتيهم لينا، قال لك صافي دابا نديرو لك صافي. ايوا دابا غادي نمشي جاب الصخرة باش يصايب لنا les fondants chocolat. ما نشاركو معكم في ال vlog الجاي ماشي في هذا، حيت هذا الفيديو غيجيكم طويل، حيت غنصايب معكم ال papier peint. صافي حنا دخلنا، غنمشي دابا نبدل حوايجي وندخلوا لديك الكوزينه. عرفتي papier peint راه اصعب حاجه، صعب من الصباغه والله. كيبغي تركيز، دماغك يكون مركز 100%. كيدير هكا الا كيطيب نعاسو انت شوية كتلقاه ينعس. صافي دابا غنمشي نبدل باش نمشيو ندخلو للكوزينه، نمشي نلبس شي بيجامه مستورة باش نتصور معاكم. اشنو إيه شافني واقفة. البنات اول حاجة غنديرها هي انني غنخوي كلشي فوق هنايا، غنغسل هاد المواعن حتى هما واخا ما يتسقطروش غنحيدهم، غنحيد هاد الشبكة، غنحيد كلشي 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 صافي باش نمسح هنايا مزيان ونشفو، حيت ما خاصش يكون الارض فازقه ولا شي حاجة. المهم صافي غنمسح كلشي ونشفو، نمسح هذا حتى هو حيت طيبت فيه البارح وما مسحتوش. صافي غنمسح كلشي، نقي كلشي ونضي القضية. ايوا عاد ديك الساعة غادي نبدا في ال papier peint. المهم عقلوا على قابله. صافي يعني دابا خويت كلشي فوق هنا، بقات لي ديك الغطايه ديال الكوكوط غنغسلها، هاد الشبكة غنحيدها، هادشي حتى هو غنحيدو وغنضربه بمسحه لهنايا وغنشفو. صافي هاني نقيت الدنيا، مسحت نشفت كلشي. دابا غادي نبداو في الحسابات، شنو غادي ندير، واش غادي ندير وحده هكا وحده هكا، عاد نكمل هنا ولا. المهم نتوما معايا، غنخليكم انا نعيط لعبد الرحيم يعاونني ضروري. عبد الرحيم يلا احكم. بالنسبة لل papier peint اللي غندير هو هذا، شفتو داير بحال الشكل ديال الرخام، هذا هو ال papier peint الاخر، هانتوما واحد طول من الاخر. هذا هو اللي غادي ندير ال potager كاملو والفوق ياكو، وداكشي البلايص اللي بقاو ليا بحال هكا عند لافابو سميتو غندير هذا القصير. والمهم هانتوما معانا. نسيت بلي خاصني ال tranchoir كاين عندي ولكن ما عرفتش فين طايح. شوفوا واش غنلقاه. هانتوما نصوروا لكم قريب كيفاش كيكون. شفتوه وها هذا. انتما قادين الاول، ولكن شوفوا المشكل اللي كاين، هذا شفاف الزليج اللي كاين في التحت، هانتوما ديك الزواقه كتبان. المهم هذا اللي غنديرو المرة الجاية، هذا اللي غنديرو المرة الجاية ما غاديش نحيدو ليه الورقة التحتانيه باش ما يكونش شفاف، غنحيدو غير من الجناب. دابا من البعيد ما كيبانش داك الزليج، ولكن هو الا قربتو ليه راه كيبان. ما عرفتش دابا واش نعاود فوق منه ولا نخليه هكا. انا جاني ما معيقش بزاف، ما باينش بديك الدرجة. انتما كاين الفرق بين هنا وهنا اللي مازال ما تقادش. اياد دار لنا حاله، قال لك الا لصقتو داك papier peint. انا ماشي اياد. صافي عطيتو يوضع دابا سميتو، قال لك ها خاصو داكشي اللي الزل اللي ولف. شريط خاص ديال ديك لداخل. اللهم نبعد عليك ولا صافي حنا قربنا نساليو. صافي دابا كنفينيو، بقى لي غير نقطع دوك الطروفه اللي خارجين تما من الفوق. و صافي بقى لي هاد الجناب هادو هانتوما، هذا هنايا اللي بقى ليا. صافي عبد الرحيم خدام. المهم الا خاصكم شي واحد كيصايب papier peint، ها عبد الرحيم. ايوا صافي هذا ما كان. داك الروبيني هو اللي مخسر الديكور، داك الروبينيات ديال السقايات ديال 1980. وشنو عملت معاك؟ بغيت غير نفهم واش انا نستاهل، بغيت نشوف فراقي كيف. نشوف فراقي كيف. اييه ندير نساك انت اللي تمنيت حياتي تبنى حداك. قلت لكم كنت كنتصنت هاد الاغاني وكنحس بهم، ماشي كنتصنت لهم وصافي. كانوا كيمسكوني. عبد الرحيم صفعة الله. شاد لاستيك غيعقدني انا. واش غنطلعو فوق هكا؟ ندير ليه هكا ولا ندير ليه هكا؟ هادشي اللي النتيجة كي جاتكم؟ ها نتوما. المهم هذاك راه باقي ما مسحتوش، باقي ما نقيتوش. هذه حتى هي وهاد الشبكة هذه ان شاء الله تنبدلها، وهذه غنشوف واقيلا نصبغها ولا ما شنو ندير ليها ولا نخليهم نيت ما نعرف. المهم صافي. وها شوفوا الروبين اش درت ليه باش ما يبقاش يبان معيق. درت ليه دوك ال trophées اللي سالاو ليا درتهم ليه، لا هما لا هذا. صافي قولوا لي كي جاتكم النتيجة. عبد الرحيم ضربه بوحدو الله يستر. ها انتم يا اختي غندير ليه هاد اللعيبة هادي اللي شريت. صافي باش يبقى يبان كلشي جديد. سالينا يا اختي، غادي نمشيو دابا نتغداو. يا اختي انا غنولي جالسة غير في الكوزينة. المهم كيبان دابا الفرق. انا درت هاد اللعيبة ديال العطريه ما كتشوفوا معايا، حطيت من مورا هاد القراضه هادي صافي، وحطيت شوف هاد ال papier بان لي شاط ليا في هنايا حاجة ما تضيع، هادي تحرقات ليا. هذا مازال ما حكيتوش غنحكو دابا صافي. هانتوما شوفوا كي جا، هانتوما ال finition عافاك صافي finito كلشي كما كتشوفوا. الشبكة المواعن هادو دابا انا خاصني يا اما نصبغهم ولا اما نحيدهم. انا بغيت وحده ديال ديك اللي كتكون غير وحده، حيت انا كتصرني الشبكة ملي كتكون هكا عامرة زعما فيها ثلاثة كنخليهم ما كنردهمش بلاصتهم. وانا مابقاش بغيت تبقى فيها هاد القاعدة هادي، بغيت غير نغسل المواعن ونرجعهم بلاصتهم، تسقطروا ونرجعهم بلاصتهم. هاد الشبيكه هادي غنصبغها 100% باش نعلقها هنا بلاصتها، كتهنيني كتبقى تسقطر الماء هنايا صافي وكينزل الماء مع هنايا. هانتوما لافابو، هذا هو المشكل ديال ال papier peint. شتو عند لافابو ما عرفت شنو غندير ليه بالضبط باش ما يبقاش يتقلع مع الماء صافي. هانتوما قولوا لي في les commentaires كي جاكم، واش كا ولا ما كا. حتى داك الزليج راه ما كيبانش بزاف من غير الا حقاقتو بحال هكا شتو، اما من البعيد كما كتشوفوا هكا راه ما كيبانش.